السلام عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال، يكون اموركم مزيانه، يكونوا احوالكم جيدة يا ربي، وتكونوا ديما فرحانين وناشطين وما يخصكم حتى شي خير ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا الغزالة ديالي هنا الفيديو باقي ما كملت لكم اللي جينا في مراكش، غادي كنسقط لكم الفيديو كل مرة نصيفط لكم شي واحد. المهم هنا صافي خرجنا من مراكش وجينا هنا طريق الصويره، جينا باش نديو شوية ديال الزيت هكا، الزيت العود كنديوه ديما كل عام، خويا كيديه في هاد البلاصة هادي. المهم كانت هاد البلاصة كيقولوا ليه المخنطر، معصرة المخنطر. دابا لا، داك السيد مسكين توفى وبقاو وليداتو هما اللي متولين هاد الشغل هذا، وهما دايرين تعاونية ديال اركان، ديال التجميل، يعني خدموا الناس هكا في هاد المشروع هذا، وخدموا العيالات، و يعني كبروا المشروع ولا زوين بزاف. اللي بغى اركان للتجميل، واللي بغى الصابون، واللي بغى la crème ديال، المهم la crème ديال الليل ديال النهار، اي حاجة ديال التجميل كاين هنا في هاد التعاونية هذه. كاينه في الطريق ديال الصويره، قبل ما توصل الصويره، كاينه في الطريق ديالها، معروفة يعني في طريق الصويره. الا خرجتي من مراكش، شديتيها كل l'autoroute كاينه في طريق الصويره. ايوا هادشي هذا اللي كاين. جينا هنا قلت ندير لكم فيديو تشوفوا هادشي كامل زوين، وحط ديكورات وحط بزاف د الحوايج. المهم عنده هادشي تبارك الله عجبني انا الصراحة، زوين بزاف، وعنده الزيت اش غنقول لكم ما شاء الله اللهم بارك. خص الواحد غير يعمر جيبو وهو يعمر هكا السطول ديال الزيت. انا دقت هنا زيت، راه ما دقتش غير الدغمه وحده، راه دقيتني شحال من دغمه كليت. ايوا صافي هنا صراحة عنده الزيت زوين وعنده العسل، نسيت عنده العسل، جميع انواع ديال العسل عنده، العسل ديال الدغموس، العسل ديال الزعتر، العسل، المهم بزاف بزاف ديال العسل، وعنده املو. المهم التعاونية تبارك الله خدم عليها بزاف ونجحات ما شاء الله. عنده بزاف الحوايج، وكل بلاصة عزلها، يعني البلاصة فين نحط العسل بوحدو، البلاصة فين نحط هادشي ديال التجميل بوحدو. بالنسبة لهنا حط كلشي هادشي ديال التجميل كيف ما كتشوفوا، لا كريمات ما شاء الله، الليل ديال النهار ديال الحبوب ديال هادشي ديال داكشي. المهم نتوما عارفين هادشي هذا بزاف. ايوا المهم كيف ما كتشوفوا هنا، كنوري لكم هكا الكريم ازالة الحبوب وازالته، ووريت لكم حتى الاثمنه. مثلا تشوفوا الاثمنه كل وحده والاثمنه اللي الاثمنه مناسبة، هادشي ما زوين. وفيه الزيوت هكا، وزيوت للشعر، واللي بغى يعتني بالشعر ديالو، اللي بغى يعتني بالتجميل ديالو، راه الواحد لازم ضروري يخسر شوية على راسو الا بغى يعتني براسو. هنا عنده الشامبانات، الصابونات. المهم ما نحتاجش نوري لكم هادشي هذا، راه كتشوفوا بعينكم. زوين هادشي كامل. المهم اللي بغى شي حاجة راه كاين في طريق صويره، وراه صورت لكم كاع الرقم ديال الهاتف ديالو، تاخذوه. واللي بغى شي حاجة يتواصل معاه، غادي يجي حتى لعندو ويقضي ليه الغرض. كيف ما كتشوفوا الاثمنه ها هما. الصراحة عنده هادشي زوين، انا عجبني. انا ما تقديت به حتى شي حاجة، ما تشوفوش انا هادشي كنهزو كنحطو ولا لا، ما خديت منه من غير الزيت اللي خدينا بوحدها. عنده شي عسل ما شاء الله. انا بغيت غير داك العسل. البنات راه حتى هما عاونوني، واش هذا، واش ندير هذا، وشنو هذا، واش يصلح هذا، لمن كي عاود يعطيوني ابتسامة. كنعرف هادشي كامل لاش كيصلح. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم كتشوفوا هكا. المنتوجات زوينين، والبلاصه تبارك الله نقية وما شاء الله، يعني رائعة بمعنى الكلمة. وكبير تبارك الله هاد البلاصة هذه كبيرة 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 بزاف، يعني فيه هكا الناس العيالات اللي كيطحنوا اركان من الاول ديالو حتى الاخر ديالو. راه غادي نشارك معكم ديك البلاصة فين كيطحنوا اركان باش تشوفوها. الصراحة هادشي هذا زوين بزاف. ايوا المهم غادي انا هنا جيت لهاد البلاصة هادي واللي كيدير لكم bye bye رد عليك. المهم جيت انا لهاد البلاصة هادي و امي وخويا كاينين عنده باش يعطيهم الزيت. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات ديالي، قلت نشارك معكم هذا الفيديو هذا باش نكمل صافي من هنا اللي زعما صورت صافي من هنا اللي صورت ملي مشينا حتى جينا هادشي هذا اللي صورت صافي. هنا غادي غير نتقداو داكشي اللي بغينا وغادي نشدو الطريق ندورو شوية في الصويره. الصويره ما شاركتهاش معكم يعني حيت ما وقفناش فيه، درنا فيه غير هكا بالطوموبيل صافي. دزنا شدينا الطريق. ايوا صافي ملي شدينا الطريق حتى وصلنا واحد station هكا قريب لاكادير، الطريق اكادير، تعشينا فيه وصافي جينا directement لديورنا. حيت الدراري كيقراو يعني خصنا نجيو في حالتنا. ها البلاصة اللي قلت لكم ديال اركان كيف ما كتشوفوا، هادو راه كنقول لهم حنا باش الحزن. المهم وحده كتحيد ليه القشرة ديالو، وحده كتحيد ليه عاوتاني حيت عنده هو جوج هكا القشرة، وكيخرجوا فيه هادو وكيطحنوه. هنا تفكرني غير في البلاد فاش كنا في البلاد هكا كنا كنديرو، كنحطو هكا كل وحده شنو باش تكلفات، انتي هكا وانتي هكا حتى كنخرجوا اركان ما شاء الله. وديك الساعة راه ما كنديروش فيه حنا لا تجميل لا حتى شي حاجة، غير كناكلوه، لكن كيكونوا اركان ما شحال زوين. ديك الساعة كاع ما كناكلو الزيت، كناكلو غير اركان. دابا سبحان الله الناس كياكلوا الزيت بزاف، مبقاش الناس كياكلوا اركان، واخا حتى كاين ما بقاوش الناس كياكلوه اصلا، ما بقاش كاين يعني موجود في الديور. ديك الساعة راه فين ما تدخلي كتشمي ريحه اركان. ديك الساعة حنا في البلاد فين ما تدخلي كتشمي ريحه ديال اركان، اركان موجود. الا جا عندك مثلا شي حد مثلا ضيف بحال هكا كتعطيه قرعه اركان. دابا لا، مبقاش لا اركان تبغيه للدواء، ما كاينش والله العظيم، ما بقاش، ماشي بحال شحال هادي. ايوا راه الدنيا تبدلات وتبدلوا بزاف د الحوايج. هنا البلاصة فين كيحط يعني هاد les fauteuils ات هكا، الا مثلا جا عنده شي حد هكا كياكلوا لا هادوك النيت اللي كيخدموا هكا هناك كياكلوا تماك، ولا اللي جا عنده مثلا شي حد كيعطيه الفطور، كيعطيه الزيت العسل، يعمر ليه اتاي، كيجلس هكا كياكلوا تماك. حنا الصراحة ما كليناش حيت زربانين، قلنا باش ما نجلسوش عاوتاني حتى الليل، باش نوصلوا بكري لاكادير. ايوا هادشي اللي كاين صافي. هنا درنا صافي، شرينا داكشي اللي غنشريو، غادي نشدو الطريق ان شاء الله ونمشيو باش نتعشاو. هنا صافي جينا البلاصة، هنا غادي نتعشاو. جينا شدينا هاد البيت هذا في واحد station زوين بزاف، حتى هو في الطريق ديال اكادير. كيدير هكا. هنا هاد station هذا ملي طيب لينا الطاجين طيبوا لينا باركان. صراحة واحد الطويجين ما نقولش لكم ما شاء الله. ايوا صافي هنا جلسنا كنتسناو باش يجيب لينا العشاء. صافي جاب لينا هكا الطاجين والموناطه والزيتون والبطاطا والحرور داكشي كامل. ايوا صافي هنا غادي نتعشاو وغنشدو الطريق ان شاء الله. وتهلاو ليا فراسكم الى الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye.